حتى الملائكة يأتون في دين الشيعة لزيارة قبر الحسين رضي الله عنه. انظروا إلى الشيعة وهم يمثلون دور جبريل وميكائيل عليهما السلام والملائكة، وهم يسيرون إلى ضريح الحسين رضي الله عنه في كربلاء. نستغفر الله ونتوب إليه من فعل هؤلاء الشيعة، حتى أنهم يتشبهون بمشركو قريش. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى، أليس كذلك؟ يقولون أن الملائكة إناث، قول مشركو قريش. أيضا الشيعة يقولون على الملائكة إناث عياذا بالله. شاهدوا هذه الصورة معي، شاهدوا هذه الصورة. يزعمون أن هذه الملائكة إناث كما ترون، حزنين ويبكون على مقتل الحسين وكأن هذا هو الحسين في كربلاء. وأيضا يرسمون صور لنساء بشعورهن ويقولون أن هذه هي الملائكة جاءت لتخدم علي رضي الله عنه وهو يسجد قبل أن يستشهد. شاهدوا هذه الصورة، هذه التي عليها العلامات، هذه شعور نساء يزعمون أن هذه ملائكة عياذا بالله، وهذا علي رضي الله عنه. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟